Alors, j'espère que vous allez bien. سمحوا لي تعطلت عليكم شي شويه. Donc كنت باقي ما دخلتش donc j'ai dû passer chez ma sœur pour faire la vidéo. Donc voilà, j'espère que vous êtes en direct. Donc il y en a plusieurs questions. Parmi les questions اللي جاوني بزاف هما كيفاش انا شنو كنخدم وشنو كندير اكزاكتومون لانه كاين بعض الناس اللي ما عارفينيش شنو يعني خدمتي elle touche à quoi exactement surtout الناس اللي ما عمرهم خدموا معايا auparavant donc je parle pas aux gens اللي عارفين شنو كنديروا mais il y en a d'autres اللي باقي ما عارفيناش شنو هو يعني حنا فين كتمشي الخدمه ديالنا وفين كتوصل وكيفاش كنخدموا donc bonsoir Sophia. Bonsoir Wafa, il y a beaucoup de monde qui vient de se connecter. Bonsoir Madame Rabab. D'ailleurs, قبيله هي سولتني حتى هي على هذا السؤال. Donc voilà, donc انا normalement فوقاش كتبدا خدمتي عندك دو فاز. كاين اللي باغ اكزومبل كيكون ديجا بدا الخدمه وحل يعني دوز بحال دابا الصباغه دوز سمحوا لي الا سمعتوا شويه الصداع لان بحال اللي قلت لكم جو شي ما سور دونك يا ان بو دو موند يا دو موند كي بوج دونك شي فريمون ديزولي دونك فوالا قلت لك بعد النوبات كتدخل عند شي واحد كتلقاه ديجا هو تكلف بالصباغات تكلف بالمسائل ديالو كامله ولكن حجه حتى لا مبلومون وحصل دونك يفي ابل ان يفي ابل ا موا دونك كنمشيو عنده كنشوفو كنعرفوه فين وصل كنحاول نهضروا معاه كنحاولوا نمشيو معاه وحده حتى لو كان كنرضيو داكشي اللي بغا دونك ملي كنمشيو عنده كنحاولوا ناخذوا لو ريليفي كتكون اون سيونس دو كونساي كنحاولوا نسمعوا له كنحاولوا نشوفوا شنو بغا من بعد فحنايا كندخلوا في هاد لافاز اللي كنحاولوا نمشيو معاه وحده بوحده حتى كناخذوا لو بروجي كلي اون مان دونك بالنسبه كاين عاوتاني اكسكوزي كاين عاوتاني اون دوزيام ايتاب اللي بحال دابا كتمشي كتشوف كيعيط لك شي واحد كيكون يلاه سالا بحال دابا كليون عاد سالا لي طرافو كيعيط لك كيقول لك بون فوالا انا جيمري بيان يكون عندي ان سول انترلوكوتور باردون دونك كنبغي يكون عندي ان سول انترلوكوتور فما بغيت ندخل انا لا صباغ لا حتى شي حاجه وبغيت شي واحد يتكلف لي بخدمتي دو ا زد دونك حنا في هاد لا فاز اوسي كندخلو دونك عندنا ليكيب ديالنا اللي كتكلف واللي يعني عندنا يعني الخدامه ديالنا اللي هما صباغه معلميات تو سكو فولي اللي كيحاولوا يشوفوا معانا باردون اللي كنحاولوا نشوفوا معاهم داكشي اللي بغاو كامل وحنا كنخدموا داكشي ديال تو سكي بينتور تو سكي طرافو دالكتريسيتي تو سكي يعني ابري لا فينيسيون دي طرافو. Voilà, autre chose ملي كنساليو لي طرافو حنا اوتوماتيكمون كندخلو وكنشوفوا معاهم يعني لا مeuبلومون لانه لا فاز ديال لا ديكوراسيون فيها دو كاتيجوري لا مeuبلومون اي اوسي لاجونسمون لانه بعد نوبات في لاجونسمون الا ما كانوش يعني الحوايج يعني منسقين ولا واحد شويه ديال لارموني فبعد نوبات كنلقاو كلشي زوين الصباغه زوينه العود زوين البيبان زوينين لي بواني يعني كلشي كيتخدم مزيان وفي الاخر كنجيو حتى ليطاب ديال لا مeuبلومون وشنو كيوقع كيقول لك لو كليون لو بودجي ما بقاش كيسمح لي دونك واش يمكن لي غير نديباني هنا دونك انا كنقول لكم تسمحوا لي غنحط هاد التليفون الاخر لان جيساي دو ساتيسفير اي فيسبوك et Instagram donc je préfère نهضر مع كل واحد هكذا j'espère que كتسمعوني pour Instagram s'il vous plaît est-ce que vous m'écoutez si vous m'écoutez faites-moi signe comme ça نكمل بالهضره دونك فوالا دونك منين كندخلوا وكنوصلوا لهاد لا فاز ديال لو كليون كيقول لك لو بودجي انا ما بقاش كيسمح لي ودابا اسكو سي بوسيبل زعما كون ديبان في je pense qu'on ne voit pas bien avec le lustre. Vous allez m'excuser une seconde. دونك انا في هاد ليطاب هادي انا كنطلب من الكليان انه يوقف
لانه شنو كيوقع ملي كنكونوا يعني اون انفيستي في لاجونسمون ولا يعني في لي طرافو ديال قلب الدار ومني كنوصلوا اننا نبداو في لا موبلومون الا ما كانش فريمون يعني المسائل اللي غنحط قلب الدار زوينه اللي هو الفراش فواخا كيكونوا لي يعني لا ماتيير كتكون مخدومه يعني لي لاجونسمون كتكون دارت يعني بشي حاجه زوينه اي دو كاليتي وي سي ان افونتاج ولكن اكوتي ملي كتكون ديجا عندي حتى لي موبل محطوطين زوينين انا جو بار با دو فالور ولا زوينين دون لو سونس شير mais au moins تكون فيهم يكون un beau tissu une bonne qualité de tissu انا باقي je souligne et dire pas un tissu cher il rend le rendu bien mais au moins une bonne qualité de tissu لانه بعد النوبات كنلقاو ان سيجور اللي كيكونوا فيه الوليدات ان سيجور اللي ولا اون سال مانجي اللي كيجلسوا فيها الوليدات كيتغداو يتعشاو فيها دونك انا كنصح بلونتيتاج لو بري دو لونتيتاج نا aucun rapport avec un tissu normal donc je préfère حتى الواحد الا حصل ووقف دونك موا جو بريفير انه يسالي بعد لا فاز ديال لاجونسمون وعاد يدوز عاد ديك الساعه يمكن له يدوز لا فاز ديال لا موبلومون يعني يخدم دارو سور دو بارتي ولا je fais aussi au fur et à mesure ça veut dire بحال دابا غنبداو غنديروا لو صالون اون بروميير من بعد غادي ندوزو لو سيجور من بعد ندوزو لبيوت الدراري هو غالبا شنو كيديروا الناس دو فاصون جينيرال ملي كنساليو لاجونسمون كندوزو كيقول لك عرفتي شنو نبداو بالصالا مونجي بلاصه الماكله ونديروا لو سيجور ونديروا بيوت النعاس هما هادو اول حاجه اللي غيمكننا نخدموا بها دونك شنو كنديروا حنايا كنحاولوا نبداو هادو وديك الساعه بوغ تو سكي صالون ريسبسيون اي تو كنحاولوا نديروهم في اون دوزيام ايتاب فوالا دونك هادو بوغ الناس اللي سولوني انا كيفاش كنخدم يعني هذه هي الطريقه ديالي فين انا كندخل نخدم كاين اللي كيقول لي بحال دابا نعيط لك عندي ان بلان وعندي ان تيران où je veux voir comment je vais procéder بغيت نبني انا je ne touche pas à ça moi je ne fais pas de la construction je fais les suivis de chantier بحال دابا بعد النوبات كيعيطوا لنا لي كليون كيقول لك بحال دابا انا عندي ان شيف شانتيي عندي بحال دابا عندي لو شانتيي ها فين وصل يعني كيوصلوا ليطاب ديال لي غروز اوفر فانا جو توش اوسي ا سا بحال دابا كنمشي بحال دابا جو في لاكومبانيومون ديال بحال دابا تو سكي كارلاج تو سكي سانيتير de A à Z بحال دابا tout ce qui est plafond tout ce qui est éclairage répartition d'éclairage répartition ديال la salle de bain بحال دابا pour tout ce qui est interrupteur et tout في l'éclairage بحال دابا فين غتحط la tête de lit donc j'essaye de faire l'orientation ديال les interrupteurs par exemple l'habillage de la cheminée بحال دابا ou mettre un miroir comme trempe-l'œil فين يمكن لك يعني تحاول دير ان بلاكار لان بعض المرات كيكونوا عندنا دي زيسباس بيردو داخلين دونك كنحاولوا نغومبلاسيون بدي بلاكار دونك هادشي كله داخل في ليطاب ديال لي غروز اوفر يعني اون فوا كيساليو لي طرافو فهادشي كيمكن تدخلوا لان شنو كيوقع بعد النوبات حتى كنساليو كلشي وكعاد كيبدا يبان نديرو بلاكار دونك كنبداو نريبو بعد النوبه حتى كنبوزيو الجليج وكلشي وكيجي شي واحد كيقول لك وعلاش سديتي هذيك راه فيها اون بوتر ولا ماشي اون بوتر بحال دابا لاكين ولاكين راه كتبعد بالبني علاش ضيعتيها ديرها دينيش دونك الواحد كيصدق ضايع في الجليج وبعد النوبات كتخرج وكتبغي تاخذ الجليج باش تكمل كتلقى راسك ما بقاش انا كنصحكم بالنسبه للجليج بالنسبه للكارلاج بالنسبه للرخام دائما ملي تخدموا بشي يعني بان تيب دو مارغ ولا دو كارلاج ولا شي حاجه حاولوا دائما تاخذوا واحد 2 و 3 متر دائما تبقى عندكم يعني يمكن لا تحط في السطح يمكن لا تحط في البوكس يمكن لا تحط يعني في بتي تيراس ولا في شي حاجه باش تحاولوا تخليو يعني المسائل عندكم تحت يديكم لانه باش ملي كيوقع اون فويت ولا كيوقع شي شانجمون او موان كتلقى باش تديباني او موان كتلقى باش تخدم لانه بعد النوبات كتلقى دي كويزين ولا دي سال دو بان اللي كان انفيستيو فيهم فريمون بزاف ومن بعد كتولي مرقعه ولا كنحاولوا غير ندرقوا بشي بلاكار وكيولي يعني لاجونسمون ديال داك لا كويزين ولا ديال لا سال دو بان كلها كتولي ماشي هي هذيك دونك هنا غادي نرجع ونجاوب على لي كيسيون لان شحال من واحد كيسولني
انا ديجا سولتك فيصل، الله يخليك شنو هو السؤال ديالك؟ الا عندك شي سؤال انا كمصا نشوفو. ميرسي بوكو نوال، زياد، حسنة، نسرين، يا بلوزيور comme Anna. Donc voilà. J'aimerais bien y aller sur Instagram pour voir aussi où je des questions. Je suis vraiment débutrice sur Instagram. Donc j'essaie de faire le khwatar. Donc voilà. Ma chérie. Merci Rita. Donc, il y a des questions qui... D'accord. S'il vous plaît, vos tarifs selon les prestations. Donc, pour tout ce qui est tarif, normalement, vous devez me contacter. Pour Amina qui vient de me poser la question, vous me contactez sur le 06 61 56 96 67. Donc, pour les tarifs, tout dépend des villes, tout dépend de ce que vous voulez. Donc, j'aimerais bien que vous m'appelez, comme ça je vous expliquerai beaucoup mieux. لأنه مني غنشرح لكم بالضبط شنو كنديروا في لا بريستاسيون باش تعرفوا شنو كاين. S'il vous plaît, ma belle, صور لينا le salon les Morak. Donc, pour le salon Les Morailles, voilà, c'est un salon en U, c'est un petit salon. Donc voilà, je préfère garder l'intimité d'Inès. Donc je suis désolée, mais je le ferai une autre fois, Inch'Allah. D'ailleurs, avant qu'on le change, on l'avait déjà publié. Je pense que j'ai toutes les publications Radit al vous êtes à Casa. Oui, Sophia Benani, on est installé sur Casablanca. Oui, mais on se déplace. D'ailleurs, كاينين الناس اللي عاود سولوني donc le live حاولت ندير فيه نجاوب على شنو كندير. بغيت نجاوب الناس اللي هما الجاليه المقيمه بالخارج. فانا كنخدم مع الناس خارج المغرب وكنخدم خارج كازا. يعني عندنا دي بروجي سور وجده، عندنا دي بروجي في طنجه، عندنا في سور غابه، عندنا دي بروجي في تطوان، عندنا في خريبكا، عندنا في اسفي. دونك وديجا اسفي ان شاء الله سي بور تري تري بيانتو لا ليفريزون. دونك غادي نصيفط لكم، راه ديجا صيفطت واحد في كلكو فوتو في لاتوليي اي كلكو فوتو. دونك ان شاء الله غادي تشوفوا، غادي تحاولوا تشوفوا معايا كلشي غادي نوريه لكم اون ديتاي. دونك فوالا بور الناس اللي كيسولوني، فانا ما كنخدمش غير في كازا، فانا كنخدم اوسي اور كازا بحال اللي قلت لكم، راه ذكرت لكم بعض لي فيل اللي كنخدموا فيهم. بالنسبه لاور كازا فكنخدم اوسي اور ماروك. دايوغ اون ترافايي سور باريس، سور باهاماس، ميامي، فلوريدا، خدمنا في لي زيتازوني، خدمنا في الخليج. بالنسبه للناس اللي كيسولوني، هاد الجاليه اللي مقيمه بالخارج اللي كتسولني، فبالنسبه لي ليفريزون ديالهم الاغلبيه ديال الناس عندهم هما لي ترانزيتير ديالهم. دونك انا كنتكلف لهم بسلعتهم، يعني كلي اون مان، وهما كيتكلفوا يعني بالترونسبور ديال السلعه ديالهم. دونك كنكون انا شفت مع الترانزيتير ديالهم، فكنباليو لهم سلعتهم وكنقادوها كامله، وهما اللي كيتكلفوا بها حتى كتوصل عندهم. اما من بعد je me déplace sur place pour la mise en place، لانه ça dépend على فين غيمشي، دونك على حسب الوقت اللي غيقبط باش يوصل. دونك اما انا كنمشي sur place pour la mise en place، سينو كاين دي كليون اللي كنتفاهموا معاهم وكنحاولوا نديروا ان لايف بيننا بين لو كليون. دونك اون كتوصل سلعتهم حنا كنتبعوا معاهم لو بلان. دونك محدو هو كيحط وحنا متبعين مع ايطاب باغ ايطاب. فبحال اللي كتعرفوا تبارك الله دابا مع هادشي ديال لي ريزو سوسيو، فيسبوك، انستغرام، واتساب، يعني يا لي فيديو يا تو. دونك كنا نتبعوا حتى اونلاين مع لو كليون سي il veut. كاينين دي كليون اللي كنديروا معاهم اوسي دو كونساي اونلاين، يعني كيدير بحال دابا كنديروا معاه واحد الوقت معين اللي كنعيطوا له فيه ولا كيعيط لنا فيه، وكيحاول يورينا دارو، وكيحاول يسالينا يعني بيز بحال حنا رحنا سور بلاص عنده، وكيورينا كلشي، وكنحاولوا نتبعوا معاه ونحاولوا ننصحوه، وتكون بيناتنا ديك لا سيونس دو كونساي كتكون بيناتنا حتى بار فيديو. دونك نرجعوا ونجاوبوا pour les questions. Oui, on est sur Casa, tu te déplaces. Oui, bien sûr. Bien sûr, on se déplace sur Marrakech. D'ailleurs, je viens d'expliquer le débat. Je suis sur Casa, j'adore ton goût. Continue. Merci beaucoup, Hanan, tu es gentil.
نسيتي فاس. Non, ما نسيتش شي فاس. Non, ما نسيتش شي فاس. J'ai des gens sur Fès, j'ai des clients sur Fès. الله يا ودي, bien sûr. Bon courage, merci Hoda. J'ai des questions sur Instagram. Comme ça, باش ما نخليوكش على خاطرو. عافاك عندي واحد لامط ديال المبرة فيهم دوغي باقي ما درتش les coussins décoratifs. Bonsoir s'il vous plaît, j'ai un salon qui fait 3 par 4 et je sais pas si je fais un salon marocain ou européen 3 par 4. يمكن لك دير ان salon marocain contemporain يعني تحاول تلعب بلا بوازغي et aussi غير لا بوازغي تكون فين يعني ما تفوتش واحد 10 وتكمل يعني بكليسات روميين. السلام. Magnifique travail, merci. Comment connaître vos tarifs? Donc, Miam, pour les tarifs, donc, veuillez me contacter sur mon numéro de téléphone. D'ailleurs, que ce soit sur la page Instagram ou le Facebook, c'est le 06 61 56 96 67. إذا ما قيتيش راه عندي سور انستغرام راه كاين في يعني في لي زانفورماسيون ديالي. برافو صوفيا الله يسخر. ميرسي بوكو الهام اختي شكرا بارك الله فيك. دونك بالنسبه للناس اللي سولوني على التلامط فإلا بغيتي يمكن لك تصيفط لي اون فوتو ونشوف شنو كاين شنو عندكم. دايوغ بور لي كوسان ف لي بلوم اي سون تري توندونس. دايوغ كانوا دابا رجعوا يعني في هاد لا باسمونطري هادي بحال نوريكم في هاد الخديه. دونك كان عندي هاد لو كوردون اللي انا درتو كوم اون باسبال اللي سي اون بيتيت باسمونطري درتها ان تيسو avec un petit cordon. Par contre دابا هاد الشكل هذا ولينا كنديروه وكنديروا فيه لي بلوم في الجناب بحال هكذا بحال اللي كتشوفوا. دونك ولينا كنخدموه وكنديروا فيه لي بلوم في الجناب فكيجي مزيون وبزاف. دونك نرجع عند هدى فيلالي. On peut avoir une salle à manger en bois marron et les tables du salon marocain en autre couleur. Attends, je vois la suite. Bon, j'arrive pas à ouvrir la suite. Oui, bon, de façon générale, j'aime bien travailler les couleurs. J'adore travailler les couleurs. Je dis toujours qu'il faut pas condamner. Par exemple, on dit le vinguet ou le noyer ou la cajou ou le chiloun, on te je ne suis pas d'accord. Par contre, quand tu fais un mélange de couleurs, ça donne hyper bien. Ou en même temps, tu varies. Mais tu as rapidement. Donc voilà شي حاجه كنت غنقول لكم j'ai oublié شي حاجه سولتوني عليها كنت بغيت نجاوبكم عليها. Voilà donc si vous avez d'autres questions انا بغيت نقول لكم comme quoi si vous avez des questions si vous voulez دابا بحال اللي كنا اتفقنا ديك النوبه دايوغ في لا سيزون هذا باسي كنا قلنا غنبداو نهضروا بدي تيماتيك. Donc je tiens toujours à faire la même chose. D'ailleurs اليوم كان عندي شحال من واحد pratiquement واحد une quarantaine de questions اللي كانت جاتني كتسولني moi comment je procède, est-ce que je travaille hors Maroc, est-ce que je travaille hors Casa. Donc aujourd'hui j'ai essayé de répondre à vos questions. J'aimerais bien aussi إلا عندكم تساؤلات عندكم شي حاجه بالنسبه للناس اللي كيطلبوا منا نهضروا معاهم بالعربيه فاحنا الله يخليك سمحوا لنا فاحنا كنحاولوا نرضيو كل شيء كنحاولوا نهضروا شويه فرونسي شويه بلاغاب باش يعني كنحاولوا اي واحد نرضيوه. دونك فوالا انا جو تيان ا فو دير بالنسبه للناس اللي عندهم تساؤلات ولا بغاو يعرفوا شي حاجه ما يبخلوش علينا بالسؤالات ديالهم يصيفطوا لنا فانا كنجاوبهم ويسمحوا لي الناس اللي ما كنوصل لهمش اننا نجاوبوهم لانه تبارك الله يا بوكو دو ميساج اللي كيجيو بار جور avec le chantier, avec l'atelier, avec les clients, on n'arrive pas à tout gérer, ولكن on fait de notre mieux. نجاوبوا en même temps les questions. دونك هنا الهام كتسول فوقاش غنكونوا في فاس. حنايا نورمالمون ما عندناش اوقات معينه فين كنكونوا في كل بلاصه فمني كيبغينا الواحد on se déplace عنده spécialement. Donc il suffit juste d'appeler au numéro de téléphone qui est affiché que ce soit sur Instagram les données ou la Facebook. C'est sur rendez-vous normalement كنجيو عندكم spécialement pour vous يعني pour voir votre problème ou voir votre besoin. Quelle couleur pour Tbali tu conseilles avec tlamat en khrib doré avec
الطرز الغلزة rouge. Tu sais, dernièrement j'avais vu un salon, d'ailleurs ماشي ديالي ماشي انا اللي صوبته. Je suis rentrée chez des clients le vendredi après-midi. J'ai trouvé un salon vraiment magnifique, magnifique. كله بالنحاس وكله مسقول كله argenté وحاطين عليه du bronze. Et tu sais, le rouge, il a vraiment métamorphosé le salon. Donc, je vais voir Sid, s'il accepte que je publie son salon, je le ferai pour vous. Donc, voilà. Yassine, quels sont les styles des miroirs qu'on peut mettre dans une salle de bain? Pour les salles de bain, je vais essayer de partager quelques miroirs. D'ailleurs, il y en a plusieurs qui me le style baroque et qui me le style les filles LED d'ailleurs que je n'ai pas dit. Je vais essayer de publier des petites choses pour toi. Mohamed, les couleurs qui donnent beaucoup d'espace pour les cuisines. Le blanc, il reste noble, il reste bien. Le top, c'est des couleurs qui sont indémodables. Non, c'est quoi le prix de la visite? Consultation, s'il te plaît, vous me contactez par téléphone, comme ça, vous êtes sur quelle ville, on a les données كاملين. Chambre à coucher, peinture grise, comment décorer? Comment décorer le blanc avec le gris, ça se marie hyper bien. Mais الأحسن ما تدخلش le rouge لأن شحال واحد كيدخل le rouge ou le noir مع le gris, moi j'aime pas. Alors, j'ai des questions sur Instagram. J'ai un tissu marocain beige sur un salon marocain, motif doré. Je t'ai envoyé un message privé, tu m'as pas répondu. Je suis vraiment désolée Inès. Je vais revoir ma messagerie. Je t'envoie un message pour un matelas pour ma chambre à coucher. Marhaba. Quelle est la hauteur de l'assise d'un salon marocain? Donc l'assise idéale من العود حتى الجلسه سي 45 43 ماكسيموم 45 يعني مرات كتدخل كتلقى داك الصالون فريمون عالي. Moi je trouve que c'est vraiment pas joli. Donc دائما le salon marocain لان avec la tendance qu'on voit aujourd'hui le salon marocain de façon générale ما بقيناش كنديروه عالي يعني لا ماجوريتي كتدخل كتلقى عنده ديجا الطبله فيها 10 وكتلقى السداري فيه واحد 33 ولا 32. دونك لو صالون كيبقى يعني فيه واحد 35 38 ماكسيموم كوم يونا دوطخ. Bon, les jeunes d'aujourd'hui, ils acceptent d'avoir un salon يعني كتكون فيه 38 ولا ماكسيموم 40. مي ملي كتمشي عند نو بارون فملي جبتي لهم الصالون محدور كيقول لك رومي كيقول لك ما جاش مهمي ما جاش مبهج. دونك انا دائما كنقول لو صالون ماروكان دو فاسون جينيرال يعني ما يفوتش 45 وما يهبطش على 43 بالنسبه لي صالون ستاندار. مي بور لي صالون اوروبيان ولا لي كانابي فهادوك ماشي مشكل كيمكن لكم تخدموهم يعني يعني دي اوتور ديال بحال دابا 32 35 38 و بيان سور لا تابل باس doit toujours être adaptée باش ما تكونش عاليه على الجلسه. والعكس صحيح بالنسبه لو صالون ماروكان فبعد النوبات كيوقع مشكل كبير اللي هو ديال الطبله سونطرال واللي الناس كيجيو عندنا وكنحطوا داك الطبله وكتجينا كتحسدنا في الجلسه يعني كتكون الطبله في نفسها في نفس العلو ديال لو صالون ماروكان. اي جو تروف سا فريمون مالورو كتحط ان صالون كي كوت فريمون تري تري شير وكتجي وكتلقى الطبله ما كيمكنلكش تجلس اليز. À côté de la cheminée, vous proposez quoi? Donc, à côté de la cheminée, moi je propose toujours des crapauds et وهذيك الشبيكه ولي زاكسيسوار ديال لا شوميني وما نحاولوش نكثروا لانه دائما هادشي اللي ولينا دابا كنشوفوا كيحاولوا يحطوا قدام لا شوميني حتى كيولي داك لو باساج. دايوغ جي بوكو دو كومونتير الناس ما كيلقاوش من يدوزوا يرجعوا لانه كنزيروا لو باساج. Merci, excusez-moi. Merci de m'avoir répondu et bonne continuation. Avec plaisir, Ilham, marhaba, avec plaisir. Donc, pour Instagram, s'il te plaît, adresse pour acheter un beau matelas. Un bon matelas, je propose Rive Bleue. Pour moi, les matelas Rive Bleue restent les meilleurs matelas. Moi, j'aime bien. Donc, moi, je propose toujours Rive Bleue. Donc voilà, j'espère que ما طولتش عليكم فحاولت نهضر
brièvement على داكشي سولتيوني عليه. Donc voilà, je vous souhaite une excellente soirée. Si vous avez d'autres questions, moi je prends. Donc حاولوا تصيفطوهم لي en message privé. Donc je vais essayer de répondre. وباقي كنرجع ونقول لكم الا ما جاوبتش على les questions ديالكم فتبارك الله j'ai beaucoup de messages à traiter et à gérer. Donc parfois ما كنقدش نجاوب على كل شيء. حتى الا ما جاوبتش شي واحد يسمح لي، وحتى الا ما جاوبتوش يحاول يصيفط ليه جوست يعاود يصيفط ليه ان بتي كوكو ولا ان بتي سالو كوم يعاود باش عاود يطلع لي الفوق باش نحاول نجاوبو. دونك فوالا، كنتمنى ما نكونش ثقلت على القلوب ديالكم، وكنتمنى لكم ان تري بون ويكاند اي بون فان دو سواري.